واقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا الساعة في تروبيكو 6، كلكم تتريون انا عارف، بس هذه بيتا اللعبة الحين ما نزلت ان شاء الله على الستيم، باقي لها يوم يومين ما اعرف، باقي لها كم يوم. انا توي محصل البيتا متاخر شوي، بس الحمد لله على كل حال. خلينا نشوف. ايها الرئيس مرحبا، قبل لا تبدا لازم تغير ترتيب، سوي ترتيب مشان انت لبس هذا الشكل، انت واحد نفر كبير. خيبة بلا راسه ثابت. اوب اوب اوب، لازم ترتيب 200 200 سوي مشان هذا نفر ترتيب. انا لا وين مال شو اسمه، اسوي ترتيب مشان ما في هذا modern business. يا عمي سوي ترتيب مشان ما فيها طاقية، سوي ترتيب ما فيها سيجار مربع. شو الفرق بين السجاير والباقي؟ المهم ما علينا. خسي ما فيها الا النظارات لازم، لحية ويه يا اللملط يخرب بيته. زين الشعر خلنا نشوف، ما عندهم شعر afro هذا غير. ايوه ما نعم ما فيها، هذا ما فيها. سوي ترتيب 100 100 مشان هو hair color هذا، سوي ترتيب ابيض red. شيبه الشيبه زين ما في beard color هذا هو بعد gray، ما في الوان ثانيه. زين بس لازم بني ورصاصي. زين سوي ترتيب انا مشان هذا رئيس. كيف ترتيب؟ Do you want to customize؟ No. زين ابى اسوي exit، هذا خلصناه. كيف ترتيب الحين؟ Back okay kind of normal الى اخره. القصر مالنا brick wall. اوه انا مغير جدران، nice. واه حبيبي right left split. والله ال split مش غلط الصراحه، design محترم. اوه هاي شغلات جديدة، حركات. ها back الى اخره. صبر هذا نطلع. Yes خلينا نروح نخلص ال customization. طبعا ما اعطونا option وايد اظني، بس خلينا نروح ال sandbox نشوف بشكل عام ال graphics وربعه وهاي الامور والى اخره الى اخره الى اخره. كلها جزر، كلها جزر. والله فكرة حلوة هالجزيرة، شكل حلو الصراحة، بعيد شكله. Okay start map. يوم حصلت البتة متأخر وايد. First I need to continue. Yes. اوه ال space يسوي شيء ثاني. كيف اسرعه هذا؟ I B right click. Okay nice. شو عاطيني هاي؟ خلينا نشوف شو عندنا. عندنا chapel هذا مال المسيح، عندنا مزرعة ذرة، عندنا بترسيب sorry construction office. شو عندنا هني؟ عندنا مينا هني، nice. زين على طول خلينا نبدا. انا الحين بتلعوز في ال space هذا، لحظه. Task view خليه يولي على طول. نبى نبني، تعرفون شو بيوت؟ ابغى اشوف اشكال البيوت يعني على اساس نشوف. بس لحظه خلينا نسوي zoom in بعدين نبني. Country house country. والله فنان يحطون مربعات. ها اخيرا في قياس يعني في اللعبه. Country. زين وبنبني bank house، هذا بيت جماعي. بنبني mansion blueprint buy، مو مشكله. خلنا نشوف اللعبه شوي لانها بتنزل بكره، اليوم بنشوفها ان شاء الله، بكره حنلعبها. انزين انا اللي المفروض اسويه الحين انزين اني ابدا trade. عندي مينا، شو احط في ال trade؟ انا مزرعة شو عندي؟ ذرة؟ خلنا نشوف. صدر sort by name, sort by price, import export. Sort by auto export. ما اعرف شو السالفة، بس صبرة شوي لان تعرفون شو بسوي؟ بسوي مصدر فلوس. وين traffic؟ ما نبى. الحين نبى plantation. بنحط سكر على اساس السكر راح يسوي لنا اللي هو ال rum مالهم. زاوية بنحطيه في افضل مكان ممكن. بعد ال R شارع، هي بعد ال R شارع نحطي لنا الشارع بالطريقة هاي. انزين خلينا نوصل شارع من هني لين، لحظة، هو نفس ال controls، بس شو اللي سووه انهم لا عندك construction office صح شغالين ولا؟ خلينا نعطيهم ميزانية 1,000,000، خليهم يخلصون، بيطولون وايد هاي. انزين انت بتكون سكر يا حبيبي، السكر. Okay، interesting للغاية. ها شو في منه فايدة هذا؟ ليش حاطين قارب هني؟ اذكياء عيل ولا شو؟ انزين بنينا ال mansion. ال mansion كيف شكل ال mansion؟ والله حلو تصدقون؟ Wow wow والله حلو ال graphics. ها شوفوا ال zoom in كم اقدر اسوي يا حبيبي. ارمى شوي بقعد وياهم تراني. هلا بالحياة. انزين انا استخافة. انزين وعندنا البيت المجمع السكني جنب القصر. والله شوف الفرق، هذا كم واحد عايش فيه؟ ما اقدر اشوف كم واحد عايش فيه، كم واحد يعيش ما اعرف. لحظة خليني اشوف هني. هذا يشيل 8 اشخاص. وين؟ هاي 8 اشخاص، 2 households، بيتين فيه. بس هاي 6، يعني 6 عوائل هني عايشين في هذا، وعائلتين عايشين في هذا. يا حبيبي الفرق، يا حبيبي الفرق، يا حبيبي. يا يما يما. انزين ونبى نسوي export حق rum industry. بدري بعدها حق ال rum. لحظة خلينا نشوف نقدر نسويه. Entertainment، والله اشكالهم تغيرت تصدقون. Industry، rum industry، بحط مصنع خمرة والنية صافية لين هذا يطلع، وبنسوي لنا عقد Rum offer. Rum شو يبون هايل؟ هاي ال export. انزين export sign contract. خلاص okay ما اعرف شو السالفة بس يلا contract. بيزيدنا reputation volume 300 500 above standard. Okay لان ال rum لحين مالي ما استوى ترى، فخلينا نزيد هذا. وابى مال حيوانات اللي هو، لانه في مال حيوانات شو يسوي؟ يعطيهم buff food and resources. Coconut، اوه coconut harvester هاي جديد. Ranch موجود قبل. Mine nice. وين صار؟ Rancher مالنا اللي نبغاه. زين cattle شو يعطيني؟ Efficiency 80% حق اللي حوله. هو ال efficiency ماله، بس انا اذكر كل حد يعطي كان شيء، ولا كل حد له ولا ما يخصه. زين خلينا نحط ال ranch هني. Pig خنزير ليش؟ Llama goat. خلينا نسوي cattle. لا cattle تعبان. كان في شيء هني crocodile، تماسيح، مزرعة تماسيح. خلينا نسوي جنب المزرعة، مزرعة التماسيح. مزرعة التماسيح، okay. مزرعة تماسيح، مزرعة تماسيح. تبون تتمسحون؟ تمسح؟ نتمسح. ليش ما نتمسح؟ نتمسح. Quick build يلا فكني يا اخي، عندي فلوس انا اصلا قاعد فلسفة الصبح. 29,000 ميزانية full، ميزانية full. في تزويد يا جماعة، المنيو كل شيء متغير عليه. Upgrade fiber fertilizer increase plantation to 20%. هذا خلنا هذا fiber ما اقدر اسوي upgrade، ما اقدرش. انزين انت تعال، انت لو احط فيك increase job quality by 10 بس، قلت بيكون عندك buff ات حلوه، شغلات جميله. انت شو تسوي؟ شو ناقصنك؟ والله هذا شكله ناقصنا، ما عنده سكر. ازرع سكر ثاني، خلنا نزرع سكر ثاني لان اللعبة فيها مجال سكر، وانتو ناس زي السكر. وين السكر؟ يلا يا خليل، بدل المجامل اقعد ابني عدل، لا دقوني يا الجماعة. انزين okay، بسوي شارع هني، خلنا نسوي شارع. افا ليش لازم مايل يعني بالطريقة هاي؟ يا اخي انا ما بمايل يا اخي. خلاص بخليه فاضي وبحط مكانه شو؟ Industry، tannery، لا ابغى country house. انتو ايها الكادحون اكدحوا هنا، فاني اريدكم ان تسكنوا هنا جنب المزارع. انتم تشتغلون في المزارع، خلكم شغالين عدل. X2 X4 X1 X2 X4 كانت موجودة، اظن كانت موجودة. انزين شو عندهم شغلات جديدة؟ خلينا نشوف. خدمات عامة، chapel وربعة، resin military، عندنا guard tower. شو عندنا بعد؟ عندنا dungeon، to police arrest people، okay سجن يعني. Park size، في حدائق حلوة، في عندنا landmark سيدات، في عندنا مكتبة، في عندنا جريدة، عندنا اوبرا، مسرح، عندنا بس ما عندنا blueprint ما نمشي. عندنا tavern اللي هو ها وين نروحون، نفس مطعم، industry، tannery، lumber mill الى اخره. Logging camp. زين اذا ما حطينا logging camp كيف ممكن نجيب خشب ونشغل هذاك؟ ما يستوي صح؟ خلوني احطي ال logging camp بالطريقة هاي هني، واجيب شارع من هني لين هني. خلوني بعدني احاول اتعود على اللعبة من حيث الشوارع، لكن الصراحة صعب شوية والله، لكن صعب شوية الصراحة. لكن okay بالطريقة هاي شوي راضي يعني، جيد شكله، مش جيد اكثر من جيد. انزين الحين هل بنى لنا هذا ايها الربع والربيعيون؟ عندنا مجموعة priorities عليها، خليه قليل الأهمية، عالي الأهمية إلى آخره. أنت تسوي لنا ذرة. أنتم منو شو تبون؟ لورد روجر ويهم شو يبغى نسوي باختصار؟ Fulfill trade rate، هذا زين سويت contract انا trade ولا؟ لحظة، offers، all trades، consumer goods، rum، مش هذا سويت تصدير. This road is already active. استيراد بكم؟ طيب ليش ما ابى؟ لحظة خلينا نستورد سكر، سكر، سكر بيكون ارخص. سكر هي نستورد سكر ب2000 وشي، purchase 1000. زين okay اروم اشتري زيادة. بنشتري سكر مش نفس الاول، الاول كان لازم نبني مينا زيادة، لكن okay لكن بنشتري اكثر من contract سكر. ما في حد ثاني يجيب سكر حقنا؟ افا. المهم يبنا سكر. ليش؟ Fulfill trade route to the crown. Okay يبغى trade route. وحد في the crown. Coffee، شو يبغاني اصدر coffee؟ Sign contract. انزين وبحطي مزرعة. على فكرة اظن كلهم يستوون coffee، بس محتاجين اصلا مصدر دخل زيادة، فما بقول له حق شيء يعني. هني مكانه مش زين والله مكانه، بس ممكن نتعايش مع الوضع اذا حطيته بالطريقة هاي. استوى ترى عندنا وايد مزارع وهذا، لكن تعرفون شو؟ في نهاية اليوم ها مصدر اللي كانوا معيشنا تحيدون اخر سلسلة بتروبيكو 5، يعني هذا كان زين في الموضوع كله. انزين الحين ال rum شو يحتاج اصلا حق الانتاج؟ ليش زعلان؟ Empty in stock، sugar in zero. Okay فيبالنا السكر هذا. Okay في use locally، في عندنا سكر ترى، هذا ال sugar وهذا corn. Okay والله يمشي. والله يمشي. خلى السكر. وهذا شو؟ هذا انبون السكر. okay، ما عندنا مشكلة. وهذا شو؟ هذا coffee، صح؟ هي هذا coffee. بس الوضع اللي فيه يا جماعة الخير ان الصوت متين سبة الزكام، لكن ها شو؟ If I may have your attention, Presidente. Decrease unemployment rate by 27% accept. ليش كم employment rate مالي الحين؟ ما اعرف كم employment rate مالي. ديكس overlays rate street era online. وين unemployment مالي؟ وين الربع؟ وين هالسوالف؟ زين لحظة. freighter يانا شل من السامان، freighter شل من السامان، عطانا فلوس. عندنا 11,000 ونص عايشين حسنا. انزين عندنا هذا صبر. Okay خلصت task، nice. نبغى trade route بروح بيستوي ما عليه، بس ابغى الحين تعرفون شو اسوي؟ اسوي logging camp. خلكم logging camp، شو اسمه؟ Mine. عندنا mines؟ ما عندنا mines، ما في الا في الجزر الثانية mine. ها ها شو؟ لحظة، شارع وين؟ يستوي جسر على طول ولا؟ لازم اطوف هذا. نحن في وضع حرج الحين اصلا، بس براي عادي. الحين قاعد استكشف المباني انا. Landing resource to boats people traveling in dock. اقدر احط لهم قوارب سفر، يعني اروم احط قارب هني. لحظة، وفي resources قلنا mine، مناجم. وين هني؟ وخيبة مبعدهن. زين نفس الشيء، قارب بيجي هني، لا هني قريب، نحطي هني قارب، نحطي له قارب ثاني. صبر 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 صبر، خلي العمال يجون يشتغلون. ليش ما عندنا؟ ليش العبط هذا؟ ايوه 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 okay. 200 200. خلينا نسوي، مع اني خاطري اهدم البيت بس okay. شوف ما اعرف اذا بينبني ولا لا، بس اتمنى يعني انه ينبني. زين خلينا نزرع اللعبة. زين اذا حد بيشتغل هناك زين والله، في المنجم بيجيبون لنا موارد من هناك، هذا بيكون والله خير الصراحة. انزين F 1 to press report bug. Okay للحين ها بيتا لنا. شوفوا بعدنا عندنا report bug وهالسوالف. لحظة خلينا نشوف focus building resources changes logging camp. انزين الحين نبى نحن هذا ال dock ما نبى، عندنا dock Teamster ما نبى، Teamster port. Port. يعني عشان اصير اودي سامان هناك لازم يكون عندي port اللي يودي سامان. فخلنا نحط ال port بطريقة ابى الطريقة حلوة يكون، ما فيش يعني حاجة حلوة خالص يعني. زين خلاص ركبت. اوه لا تي okay الحين زين، الحين وايد زين. بس شوفوا الدرب اللي بيمسكونه من هناك لهني، ما نقدر نسوي انفاق شيء. بعدها نفس الحالة ما نقدر يعني. بس زين ليش ما انا كأني سكرت، كأني سكرت. خلينا نسوي لهم اختصار، انا احس انه بيكون اختصار والله. نسوي بالطريقة هاي بعد اختصار ثاني. شكل الشوارع حلوة تكون شوي يعني. شوفوا احلى احلى هيجي احلى. لانه بس كيف بيبنون هذا؟ هذا السؤال، كيف راح يبنون هذا؟ زين بتريهم يبنون الشيء العجيب هذا، لأنه موقف اللعبة تريهم يبنون. Okay زين بسوي الشيء العجيب هذا. او كيف يبنون الثاني الحين؟ شوف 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 راح يبنون. اما بنوا قبل يوصل. شوف القارب اختفى تحت. والله حلو المكان عند البركان يعني. والله لا والله ابدا ما شيء، مو بخطر، بس عند بركان جايين. Have an our revolution approval. Okay، بحط لهم حديقتين، صبر. اظني حديقتين بيسكتهم، اظني هاي الحدائق. ونسوي لهم كم من بيت. Bunkhouse، bunkhouse بيكون اللي ما يستوي. ما ابي اكسر بس ابى اكسر البيوت الكتشر هاي اللي يبنونهم هم على كيفهم. بنسوي bunkhouse هني. زين، شوفوا الثلاثة هني بنحطي لهم الشارع، بما ان الشوارع قامت تستوي زينة في اللعبة. كانت الشوارع okay من ازبل ما يكون في اللعبة، الحين تحولت لشيء زين يعني. Demand time out. خيبة، ما لحقنا، ما لحقنا. Crown chosen. يا اخي سوينا contract صح؟ I must say I'm glad to be still Okay، انا ب 18 شهر غير. Nice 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 nice، جميل. زين صبر، نبى نسوي contract سيداد رم signed coffee. شو يبون؟ Export، نبى نسوي export حق coffee. وين صار؟ Coffee، coffee consumable food. Coffee ضمن ال food، اظني ضمن المستهلكات. مش مستهلكات، وين ال coffee بيكون؟ ما ادري. هذا فيه تصدير، هذا التصدير trade is already taken. انزين لوكس، نبى خلنا نصدر، خلنا نستورد. I'm sorry، خلنا نصدر ذرة. زين، وبنزرع شوي ذرة زيادة، لأن لحظة resource sorry، نبى نحن شو نبى نصدر. Okay هذا مكان اكثر من ممتاز حق ذرة. خلينا نسوي الشارع مال ورا المزارع هذا هني، بس كشكل يعني. اشوف والله مش احسن شيء، بس زين، بس زين. شوارع يعني تعدلت وايد. نحط شارع هني. شارع بالطريقة هاي. اخس يا وسخ. نسوي شارع من هني لين هني حول المكان كامل. نسوي شارع شوي شوي، في مجال حق تعديل الشوارع يعني في المستقبل. انزين وين الناس اللي ما عندهم بيوت؟ بعد في ناس ما عندهم بيوت. وين ال reports؟ والله مالي ما ادري وين ضيع ال reports مالي. فيت الاخره، food care، ما اعرف شو، جزيره، livestock، crop. Nice. هني التلوث، الكهرباء، الجريمه، كل شيء كل شيء كل شيء كل شيء موجود، كل شيء موجود. Nice. بس residential occupancy okay، هاي ما حد فيها، نشوف هاي ما حد فيها. Okay حبيبي، produce fish. Nice، يبغانا سمك اصلا. Build residential. Okay بنحطي، يقول ابني بيوت، بنحطي بيتين عند المزارع. نحتاج الى بعض الطبقة الكادحة، وبنحطي صيد السمك بالطريقة هاي جنب المينا. Okay ممتاز. الفل export trader crown. Okay عندي معك crown already، انا شغالين زين. واللي هني اشتغلوا ولا ما اشتغلوا؟ شغالين والله. زين ما في شارع من هني، مستحيل ابني شارع اظني، هي مستحيل، لازم ناخذ لفة عودة من ورا، فاحس انه ما يسوى. بس الجزيرة شوي تصميمها صعب. زين جسور ما اقدر الحين ابني في هال era هاي قلنا. انزين خلنا نحن نصدر بعد ترى غير. وين الاكل؟ ذرة تصدير، هذا تصدير ذرة already، نحن نصدر ذرة. شوف شو نقدر نصدر. Mineral coal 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 coal، فحم فحم فحم، ما عندنا شيء نصدره. leather الى اخره. planks نقدر نصدر، ما عندنا planks. logging camp، coconut harvester. شو يسوي coconut harvester؟ ما اعرف، بس شكله ما عندي coconut. عندي coconut؟ هي عندي coconut. خلينا نحط ال coconut harvester جنب هذا. Presidente. هلا حبيبي، شكرا، جزاك الله خير. ما زاد ما ال rating مالهم وياي ترى، ها؟ على فكره. شو عندنا صناعات؟ tannery شو يسوي؟ process hides، produce leathers. انزين، الحين يبالنا نبني حقنا ال ranch هذا. نشوف، produce resource، meats، hides، milk، leather، crocodile. عندنا leather يعني، okay، عندنا leather، معناه بنسوي factory اللي هو هذا. زين، هذا يسوي لنا جلد من ال hide. ال hide كان ينتجه لنا ال ranch هذا بو cattle. عندنا cattle ترى، ما ادري وين حطيت، اظني cattle، لا غيرته عقب، صح غيرته. زين، بنحط ال cattle مالنا عند هالمزرعتين. زين، وبنبنيهم، فبننتج جلود هني وبننتج هذا هني. والناس ساكنه مو ساكنه والله، ولا اعرف ولا سائل عنهم. احس كم trade route عندي available؟ عندي واحد available. خلنا نصدر سمك، خلنا نصدر حليب، خلنا نصدر حليب. زين، بنحط ال ranch هني، بيوت بيكون مال الحليب مكان ما هنا. لو يركب زين، لا ما يركب، بنحط مال الحليب هني. ما عليه، ما عندنا وايد. عندنا construction office واحد وشغال الحين في ال fisherman hut. فهذا شو سالفته؟ okay ممتاز، اعطانا هذا ال contract مال ال crown، بس يتم ال contract عنده يسوي reset reset reset، contract واحد يروح. انزين، فشو بسوي؟ ابى اصدر بعدني corn، بنصدر corn، خلينا نجيب فلوس على اساس ان نبني. وبنصدر كوكا، chocolate، cotton، ما زرعت cotton، ذهب ما عندي، حليب ممكن اصدر، لا شغال الحليب، سكر ممكن اصدر. مع الحين زمان كنا صدر tobacco extend 18 شهر غير. اي يا حبيبي، يا حبيبي، اخبار الصيد؟ 200 200 قاعد يصيدون هاي، يبون صيد، يبون. خلينا نزيد ميزانية الصيد. زين، خلينا نبني شوي بيوت. احس البيوت tavern عندهم؟ ما عندهم tavern. ها خلهم يستانسون، يروحون يشربون يسكرون يسوون اللي يبونه. انهم كفار. طز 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 بالكفار، طز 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 بالكفار. المهم ما علينا، شو نقول؟ اين انتم؟ وين ربعي؟ ها شو انتاجه؟ ها شو يغوص تحت الماي ولا وين ساير هذا؟ لا قارب صغير. شوف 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 ربيته اختفى. زين شو تبى انت؟ ذكران. okay 24 ساعة يبون export، يخرب بيتكم. انزين edict، خل food for the people. ها شو يسوي؟ ما ابغى الحين، ما بعطيهم السوالف. Increase the upkeep of team 50% freighter cargo ships are يستوون أسرع شوي. Child allowances، لا ما بعطيهم علاوات الحين، على طول علاوات شو خليهم يولون. Research، ما اقدر اسوي research اي شيء. خلينا نحط لهم جريدة، خلينا اخبار كاذبة ميديا، نعطيهم اخبار كاذبة. شو رايكم؟ كله كذب في كذب اصلا. زين انت شو اخبارك؟ انت ناقصنك hide وهني بين. زين خلينا نسوي حق هذا upgrade. ايوه هذا هاي يزيد efficiency 10% مال اللي حوله اللي هم هايل اللي هو ال cattle. انزين يعني هايل راح يزيدون 10% كل واحد حصل buff. وانت شو اقدر؟ ما اقدر ازيدك شيء. وهذا بعد ما اقدر ازيده شيء. If I may have your Accept. attention, Have a Presidente. grocery, have food variety. Okay، بنحطي دكان، دكان يبا، دكان، دكان. وين بيكون دكان؟ Public service. هي دكان، الدكان خله قريب في الفريج نفسه، عند القصر دكان. شو القصر الفارط هذا اللي قاعد ابني كل شيء عنده؟ انزين، خلينا نبني عنده هذا، خلينا نبني عنده bunk house. خلينا نحط الشارع من ورا. زين، خلينا نبني bunk house ثاني. ما اقدر، مو مشكلة. بحطي bunk house هني، bunk house هني، bunk house هني. I must بالطريقة say هاي. I'm glad to زدنا 18 شهر، مش غلط. وصلنا 6 سنين، احنا بدينا ب5 سنين، واللي هي جدا ممتاز. خلينا حطينا cattle ثاني اللي هو عجل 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 عجل. خلينا نحط cattle. وين نحط ال cattle؟ هني زين، عند القصر. احلى ولاء في الدنيا، عبي مزارع بقر عند قصور. زين، خلينا نحطي cattle هني، خلينا نزيد الانتاج شوي، نسوي لنا تصدير وغيره وهالسوالف. بس اللعبة هاي وايد فيها تصدير يا جماعة، وايد فيها contract. Run, sign contract. يلا run، روح صدر صدر صدر. خلينا نسوي لنا بيوت. زين، المانسي homeless citizens 20. Okay، حصلته. Overall happiness 38، health care تعبان، unemployed citizens 0. نحن اصلا محتاجين نوظف ناس اكثر. زين، conflict faction مش okay، conflict threats none، ما عندنا. والله حلو ال report، زين يعني، وايد زين. انزين، خلينا نحطي لهم مكان يروحوا له، ولا نحطي لنا مكتبة حق نسوي ابحاث. حط المكتبة هني، حط الشارع الطريقة هاي. والله nice الشوارع، انا حبيتهم الصراحة، يعني اشوفهم زينات. حلوا لنا شوي مشكلة في الشوارع، يعني كان احسن. انزين، شو يا نحن يجينا فلوس، ها؟ ما اعرف كم يجيني فلوس، ما اعرف كم اصرف. تو اول لعبة، اول تجربة معكم. Together, Governor Ju, I and the people will turn آخر. everything around. كم عدد سكاني؟ خلنا ناخذ blueprint. It's nice to have choices, blueprint isn't it? Theater, no. Choices like continue as governor or begin. Okay، بنسوي road to the crown، بس خلونا نحط مسرح، لان تو جبنا مسرح ال random blueprint. بحط المسرح حق بالفريج على اخر اللفة هني، بيكون وايد زين. اخاف في mine ولا شيء. لا، ما في mine، ما في mine. Mine نحن حطيناه اخر الدنيا هني، صح؟ خلينا نسوي بيت هني حق هذا ال noob اللي يشتغلون هني مساكين. Country house. والله ما اعرف من بيسكن هني، بس يلا يعيشون، يسكنون، ياكلون كل شيء هناك. انزين، هذا ليش ما محصل سمانة؟ يبا leather out hides in hides. انا عندي اسوي hides، ها ودوه هني وخلاص. شكله يبالنا teamster زيادة، ولا نزيد budget مالهم يشتغلون 6. Have grocery. Okay، شكرا. خلنا نحطي teamster على اساس نودي ونجيب السامان اسرع من الحين. بس وين احطي؟ وين احطي؟ وين احطي؟ بحطي هني مكان زين عند المزارع، مرة يشل السامان ويروح يرد مكانه. انزين، produce fish 500 الى اخره الى اخره الى اخره. Okay، الى اخره. شو عندنا؟ Revolutionary period 50 من 60 و crown route. نحن already عندنا crown route contracts، هي كلها مع crown قاعد نسوي ال contracts. الحين ما قاعد اسوي contracts مع revolutionary ولا ثورة وربع للحين. بال filter route. Okay، ابا 18 شهر. ما ب 2000، ب 18. فلوس وضع. okay، خلينا ناخذ contract جديد. كم contract worth عندي؟ contract worth، خلينا ناخذ ال license ثاني. لحظه، buy 5000. ها، انزين، خلنا نصدر rum. زين، نصدر، already ماخذينه tobacco. خلنا نصدر tobacco، بس الحين بنحط plantation حق tobacco. plantation tobacco. خلنا نبيع سجاير. ايوه، مكان 200 200. plantation tobacco، تعال هني، هذا الشارع. زين، وخلنا نشغل اللعبة. Nice، بس مشكلة عندي وايد قاعد ينبني، فلازم اتريا شوية على اساس ما اجيب العيد يعني. في حد مش ساكن في بيت؟ homeless citizens 24، okay، homeless families 18. خلينا نبني شوي بيوت زيادة، ما عندي مشكلة، بس خلهم بنحطيهم هني. 6 6 18، 4 في 6 24. المفروض هذا أكثر من كفاية، كل واحد يشيل 6. وصلنا عدد 24، بس يبالي والله construction office، ولا ما يبالي construction office ثاني؟ لأن بعد في بيتين هني ما ظن ينبنوا حتى ولا قريب ينبنون. أظن في أحد بيبنيهم؟ والله ما عندهم سالفة إذا بنوا البيوت. أنا أقول لكم الحين، أنت شو جايب؟ مرة مسوي click عليه. شو عندي هنا أصلا في المينا؟ تصدقون ما شيكت للحين. efficiency الى اخره. هنا شوفي lifetime income 82,000. يا حبيبي على ال income الصح، يا حبيبي على ال income الصح. بس حلو، كل شيء قريب وحلو وسهل. okay، كله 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 مع crown. انا اصلا ما عندي مشكله. هني شوفي، في شارع معقد لين هني. okay، انت research تبع. okay، استوى ال library مالي. نبغى continental، ما نبغى هذا. research cold war، world wars، الى اخره. وين يبون research؟ خبرنا. inspiring billboard. انزين، شو بنسوي الحين؟ employee of the month. خلينا نسوي employee of the month، نقص عليهم. خيبة، ليش ادفعهم فلوس؟ خلنا نشغل مكتبة. زين، الحين شغالين ولا مش شغالين؟ شغالين. زين، knowledge required. okay، هذا في الحرب اللي بعدها church فيه. okay، increase capitalist standing by 15. خلينا نحط church fees بعد، ما ان عندنا مكتبة ونقدر نسوي ابحاث. raids، raids، Pirate Cove. لحظة، في شيء ما قرصنا كنا نسويه، صح؟ على ما اذكر. ما عندي فلوس، minus 7000. كان المفروض نقدر نتعامل مع القراصنة. متأكد مريت على شيء في قراصنة، بس شو ما أعرف بصراحة، يعني ما أذكر، بس كان في حاجة بتاع قراصنة يعني زي كده يعني. انزين، fulfill. Viva la revolución! Together, Governor Ju I and the people. خلنا نبع عشان revolutionary hire. هل الحين ما انبنت ولا شو؟ لا، انبنت هذا. open search screen. okay، قاعد اسوي search، كل شيء قاعد نسوي، بس اظني هل هاي فيهم cost؟ ما مش غاليات اللي سويتهن، بس انا ال income مالي تعبان حاليا، فخلنا I must say I'm glad to be still extend working. 18 شهر. يلا extend 18 شهر، فخلنا نحصل contract الحين. Okay، already عندي contract. كم contract فاضي عندي؟ هذا كم؟ 10,000 بشتريه، وبنصدر بعد tobacco غير. Okay، already عندي 2 tobacco export، ها عندي 2 sugar export. Nice، نقدر نشغلهم ونقدر اسوي tobacco زيادة حق فلوس. والله اقدر، بس not the best يعني. بينقصني كم حبة برايه، ما كم حبة ما يضر. زين، وانت شو انبنيت؟ هي انبنى. الناس هنا مستانسة الحين، كل حد مستانس. minus 2000. اوه، مكان سياحي عندي، nice. I ask myself, Governor. حبيبي، have pirate The cove. ends. accept. زين، pirate cove وين كان؟ هذا هو ال raids. raids هني اقدر ابني شيء. وين ابني ال pirate cove؟ نتعامل مع قراصنة. هذه ب4000، بس القراصنة بخليهم بعيدة ونا يعني، عرفتوا؟ وانه ما يخصنا نحن بالقراصنة، يعني هم بروحهم بانين. افا ليش؟ Okay، بالعكس انا يا سحت. زين، نحط مال القراصنة هني. هني شكل الشارع بيألف علي. شوف، لا okay، هني بهني بالطريقة هاي. دخيلك استوى عدل، استوى عدل. كم حبة وياه وسخ. اقول لكم، اذا بيرد زين، ما بيرد خله بالطريقة هاي، يعني شوي cute. شل هذا. Not enough money يا حبيبي. وصلنا الى ذروة الفقري. الا اذا بعنا شيء الحين على الطاير يعني. الا اذا جتنا سفينة تكرمت على. ايوه ايوه، هو ده الكلام، هو ده الكلام، هو ده الكلام. لا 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 لا، 200 200 الوضع، 200 200. انت شو More, تبغى؟ Governor, more. Always more. Build a logging Hop to camp. it. The crown زعلنا. demands. يلا بنبني، ما يضرني. ما يضر واحد زيادة. خلنا نبني. والله هذا الشارع له نص نص يعني الصراحة. Okay. ها شو؟ Our revolution is as yet only marginally glorious, but with your continued support, Governor. خلاص دام عندنا support مالهم revolutionist، باقي لي شوية غير. هذا فيديو Well, كامل. you did the right thing, which is هني اختيار whatever the الرئيس. crown extend says it is. 18 شهر. هذا 18، استوينا 7 سنين. نقدر اخلص الحين، خلاص استوى كل شيء okay اظني. بس نترجى ال pirates. هذا ابوي. حلو. Open raid screen. Loot banana. نقدر نجيب banana، loot coconut، wool، sugar. نقدر نطرشهم mission، مشنات ورا بعض. خلينا نطرشهم كل شيء، شو رايكم؟ Cost 2000 2000 2000 2000. Okay مو مشكلة، عندنا فلوس، عندنا فلوس ما عليه. اظني عندنا فلوس، اشوف قاعد يزيد انا يعني. زين، في حد ما عنده بيت؟ Homeless citizens. ليش الناس عندنا homeless بعدهم؟ Bunk house. والله عيشتوا نسوي بيوت. فريج قسم بالله مال كح واضرط. فريج كتر، اكثر فريج في العالم يعني. لا بس تعرفون شو؟ وسط توصيل الشوارع بينهم حلو، شوفوا يوم تبنونهم very nice. Governor, the people have a Build request. Tavern. Okay ما عليهم مشكله، بنحط لهم tavern. خلهم يستانسون. لحظه، حط لهم tavern. اوف يا مجال تخطيط ال tavern مكبره. بنحط ال tavern هني على اللفه، نستفيد من الشارع اللي ما منه فايده. More, Governor, زين، fulfill more. Trade route with the All crown. right. Okay ما عليه، عندي في الدرب. Always more، ها؟ ما عندهم وقت والله. انزين هاي طرشناها من هنا ريدات full ريدات. Pirates gathering. زين ليش ما قاعد يسوون mission؟ مش فاهم انا بالضبط ليش ما قاعدين نسوي ال missions. لازم اوظف ناس، المفروض انهم يسوون ال missionات مالهم. No raid in progress. شوفوا ما عندي اي شيء اسستوي الحين. يمكن لازم ابني لهم شيء زيادة غير المتعارف عليه. احنا قلنا ال Pirate Cove موجود، سجن عندنا، هذا عندنا entertainment house، library، church الى اخره. okay، يعني احنا الحين اصلا لو ما يانا واحد نبيع له سامان نحن منتهين براي اصلا. Okay nice، هذا المفروض يشتغلون صح؟ No ما اها، شلوا مني 2000 وبدوا يشتغلون. شوفوا raid points required. يقعدون يجمعون points ويسوون مدري شو خربطان ودنيا وحركات وهذا يا حبيبي. بس بالله عليكم البيت حلو الصراحة، ابو 3 نقاط جميل. كم واحد؟ 32 homeless بعدهم. خلهم homeless، شو اسوي لهم يعني؟ ما حد ساكن، ما حد قاعد يسكن. Monthly income، ما عندهم income يا جماعة، منتهين. زين القصر مالي والله ان ها ركم عليه. خلينا نسوي الشارع حول القصر ونهدم بيوت الشحاتين هاي، مو مشكلة، خطة مطبعي. ونحط لنا الشارع من هني لين هني، نوصل الشارع يمكن بالطريقة هاي، نسوي تقاطع، وهذا شغال، هذا شغال. زين وصل الشارع. Well, you did the right thing, which is what. بس 2000 ما بقى سوالف. اعطني فلوس. والله لفة مال امها داعي، بس يلا مو مشكلة. اي انا اظني اصلا بسرة شفنا نظرة اولى اللعبة ان شاء الله خلال هالكم يوم موجودة وامورنا طيبة، امورنا طيبة. فبما ان انا حصلت البيت اصلا متاخر، لكن اول ما حصلته لعبته وياكم. خلينا نشوف رايكم في اللعبة ان شاء الله، ومشكورين على متابعة الحلقة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.